السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا فريد طوس ورحمة الله وبركاته. صلوا على محمد وآل محمد. عناية شريفة لإشفاء المرضى وقضاء الحوائج إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما يجيب المضطر إذا دعاه. أما يجيب المضطر إذا دعاه. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله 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 يا الله. إلهي بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه فرج عنا يا الله فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمواتنا. إلهي اغفر ذنوبنا تجاوز عنا وعن سيئاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا.